المخيم يا شباب، لانهم لما يشوفونا احنا ولاد مخيمات بيحكوا عنا شو؟ رجعية. ركز معي اسمع، لانه هون في المخيم صار عندنا دولة. بدك تسمع. طبعا مع كل احترام للجميع. هون في المخيم فيش موكيت فيش اتيكيت، في المخيم البيت ملزق حد البيت، في المخيم فيش KFC في زعتر وزيت، في المخيم عدس مجدرة كمان اذا حبيت، في المخيم في شوارع بس مش مزفتة، في المخيم في زبالة في كل مكان مزتزتة، في المخيم الزقة حل وقت الزنقة، بتدوخ عدوك وبتعمل براسه عجكة. yo في المخيم مبدأ تمشي جنب الحيط بنفعش، لأنه في المخيم لغير الله ما بنركعش، في المخيم حاكي ما له لزوم ما بتسمعش، بتفوت المخيم وإذا بتغلط منه ما بتطلعش. هون في المخيم الداخل مفقود والخارج مولود، في المخيم المزبوط بنحكي له من الجود جود، والمش مزبوط فيش جود، في إلزم حدود، في نار وبارود، في فهود، في أسود. yo هون في المخيم المساء عنا زي الصباح، هون في المخيم صوت ازعاج صوت صياح، في المخيم بتسمع سحبات أقسام سلاح، المخيم كان سد منيع في الاجتياح. yo هون في المخيم ندفعش كهرباء ولا مي، هون في المخيم فيش رقم لأي حي، في المخيم الناس عايشة مع انها معاش تعيش، تجارة خاصة فينا مش ممنوعة بيع حشيش. yo هون في المخيم تعال خذ لك جولة، هون في المخيم ركز واسمع قولي، هون في المخيم فيزا وباسبور، هون في المخيم صار عنا دولة، هون في المخيم تعال خذ لك جولة، هون في المخيم ركز واسمع قولي، هون في المخيم فيزا وباسبور، هون في المخيم صار عنا دولة. yo هون في المخيم اللغة الرسمية قال، في المخيم حط القلاية على الغاز يا خال، في المخيم الزي الرسمي حطه وعقال، في المخيم انك تتصنع ما في مجال، هون في المخيم الفدائي والمقاتل، في المخيم اصغر شبل فيه اسمه مناضل، في المخيم ناس بالحق ابدا ما بتفاصل، اي كلام بتسمع عن ابن المخيم باطل، في المخيم الاسير الجريح الشهيد، في المخيم اللواء العقيد والعميد، في المخيم الدكتور والمحامي والمهندس، في المخيم جيل واعي جيل طموح جيل عنيد، هون في المخيم بشر مش فضائيين، في المخيم كلنا أبناء فلسطين، في المخيم ناس بتنتظر منذ سنين ترجع لأراضيها 48 67. هون في المخيم مبدأ عمره ما بتغير، الأرض العودة القدس خط أحمر، مش ممكن نفرط فيها، ما فيش حدا بيقدر يكسر عزيمة المخيم لأنه راح يتفجر. هون في المخيم معروف أصل الحكاية، في المخيم القضية من البداية للنهاية، المخيم موجود بكل فصل بالرواية، ابن المخيم على المايك ردوا الكورس من وراي. هون في المخيم تعال خذ لك جولة، هون في المخيم ركز واسمع قولي، هون في المخيم فيزا وباسبور، هون في المخيم صار عنا دولة، هون في المخيم تعال خذ لك جولة، هون في المخيم ركز واسمع قولي، هون في المخيم فيزا وباسبور، هون في المخيم صار عنا دولة. انت كيف بتحكي عنه وانت خايف تمرق منه؟ المخيم خط احمر فاحترس منا، لانه الاساءة بالاساءة والحسنة الها احترام، واللي بزاود على المخيم مكانه تحت الاقدام. خلي عندك التزام، الجم ثمك باللجام، ابن المخيم مش نكرة، ابن المخيم تمام، هو قائد هاي الثورة ومستعد للانتقام، لانه الخاون خلقت لنا والباقي كله كلام. هون في المخيم تعال خذ لك جولة، هون في المخيم ركز واسمع قولي، هون في المخيم فيزا وباسبورت، هون في المخيم صار عنا دولة. yo.